عسلامة الكل، مرحبا بكم. اليوم الجولة الثانية من البطولة الوطنية لل drift. جولة باش تكون كاسحة على الاخر، فيها 20 pilotes، public ما شاء الله، terrain كاسح كاسح على الاخر. معناها بالحق حاجة ان شاء الله باهية برشا بتصير، بالحق من اقوى les manches اللي في تونس باش معناها باش يتعاشوا. خليل زغبار هاو كذاك directeur circuit. Donc عندنا الخنفوسة اللي هي باش ندوروا عليها ال huit، وعندنا ال flipper غادي وال S deux box، عندك 11، عندنا برشا معناها حاجات مزيانين برشا. كملوا الفيديو شوفوا حاجة مزيانه برشا. احنا توا في اقوى حاجة في ال circuit اللي هي ال 11 ومعاه box، اللي هي اصعب حاجة، فيها برشا تكنيك وضيقه على الاخر داير. يعني هذايا ال box وهذاك ال 11، ندخل غادي منا، اما les pilotes يتشاوروا جاهم باهي. so الولاد ان شاء الله تعجبكم الحلقة، ان شاء الله مربوحه يا ربي ونجيبوها ان شاء الله. هاك ال public ما شاء الله معبي، هاك ال public الناس الكل تتفرج، هاكم شيخين على السيرفيات ما شاء الله. هذه باش تكون دخلة نتاع ال S، هذه ال S دخل منا هكا هكا، deux box باش يكونوا هوني، عشان نعينها الولاد غادي. deux box باش يكونوا هوني، تضرب ال flipper، من بعد عندك parking غادي، غادي بيكون ثم parking. باذن الله نجيبوها صحيحه. السلام عليكم، ça va؟ الحاجة ذي الولاد ما تشوفش كل يوم في تونس، راه تفرج تفرج. كرذونا ماهيش كرهب ما شاء الله. يعني بالرسمي هذا نتاع ال président نتاع ال fédération باش تعمل show normalement الكرهبة هذيا صغيرها صحيح. نظرا عن كثب الموتور، يعني حاجة بالحق تفتق، حاجة في تونس هكا نشوفوهاش كل يوم. راهو حضرت معنا ال championnat باش تعمل show صغير، باش يمتعنا اللي باش يسوقها ولا باش يمتعنا، حاجة مزيانة برشا. حسب ما ريت circuit، حاجة قوية على الاخر وحاجة مزيانة برشا، فرجة برشا متعة. من 20 pilotes باش تعديو 8، ومن 8 باش تعديو 6، ومن بعد من 6 ذوكم تعديو 3 podiums، ان شاء الله نكونوا منهم. وبالحق معناها انا واحد من الناس باش نعيش معناها من اقوى les événements اللي صاروا في تونس، معناها في كارتاج اللي هي مع حق معناها بلاصة كبيرة ومزيانه برشا. circuit صعيب الحقيقة، صعيب في برشا تكنيك وطويل، وكما يقولوها الافضل هو اللي باش يهز. هذه كرموستنا هاي نظفناها غسلناها وركحنا الامور. stand جنب l'équipe ذي، كل l'équipe هذيك كانت مروان ذي منجي الكل موجود، بقلوتي الكل موجودين. نوريكم شوية stand من داخل، كرهبة من داخل. هذا stand تاعنا، ذو عجالينا زيتنا وفازيتنا، وهذه كرهبة من داخل. ركحنا كل شيء باذن الله، ان شاء الله مربوحه. ذو عجالينا باش نلعبوا بيها في ال circuit. اللي هي l'essai libre. Les pilotes مازالوا يلعبوا توا، انا بديت اول واحد. كيما شفتوا ال circuit كاسح شويه، جديد شويه. ان شاء الله في qualification نعملوا حاجة يا ربي، ونوريكم توا شوية الاجواء هكا، تابعونا. هاي هذوما l'équipe هم موجودين هوني. هذا مروان دريدي، زميل اما concurrent في ال terrain. D'audience اللي عملتوه. Merci à vous اللي جيتوا pour contribuer à ce sport. Drift. Mesdames et messieurs, qualification numéro 98, le pilote le plus aimé du public, Arafat Moussa. 220 chevaux, تبيع مشيت روحك جينا من السكرو التدوير في 2019 le plus jeune pilote. الحمد لله، qualification première place، 299 نقطة، الحمد لله يا ربي، ذا كل فضلك انت. ان شاء الله تو باش تعديو finale. Déjà قاعدين يحضروا العباد داخله كل صحة، زيفون تقع عليها صحة صديقي. توا finale ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي نجيبوها، ان شاء الله يا ربي نوصلوا نعملوا حاجة مزيانة ونفرحوكم. استنونا، تابعونا.